بسم الله الرحمن الرحيم. يا أحد يا صمد يا مفتح الأبواب يا الله يا باسط يا رزاق يا مفتح الأبواب يا الله يا رحمن يا رحيم يا مفتح الأبواب يا الله يا علي يا عظيم يا مفتح الأبواب يا الله يا قدير يا جبار يا مفتح الأبواب يا الله يا وهاب يا غفار يا مفتح الأبواب يا الله يا رزاق يا فتاح يا مفتح الأبواب يا الله يا ملك يا قوي يا مفتح الأبواب يا الله يا شافي يا مجيب يا مفتح الأبواب يا الله يا هادي يا منتهى يا مفتح الأبواب يا الله يا رحيم يا وهاب يا مفتح الأبواب يا الله يا موجي يا مقدم يا مفتح الأبواب يا الله يا فتاح يا حليم يا مفتح الأبواب يا الله يا عزيز يا غفار يا مفتح الأبواب يا الله يا منتهى يا مجيب يا مفتح الأبواب يا الله يا ودود يا رحيم يا مفتح الأبواب يا الله يا قادر يا علي يا مفتح الأبواب يا الله يا مقدم يا مؤخر يا مفتح الأبواب يا الله يا بارئ يا صمد يا مفتح الأبواب يا الله يا نور يا هادي يا مفتح الأبواب يا الله يا غفور يا شكور يا مفتح الأبواب يا الله يا رحمن يا رزاق يا مفتح الأبواب يا الله يا كريم يا جبار يا مفتح الأبواب يا الله يا محيي يا مميت يا مفتح الأبواب يا الله يا واسع يا علي يا مفتح الأبواب يا الله يا حكيم يا قدير يا مفتح الأبواب يا الله يا صادق يا قادر يا مفتح الأبواب يا الله يا رزاق يا مقدر يا مفتح الأبواب يا الله يا فتاح يا جبار يا مفتح الأبواب يا الله يا رحيم يا غفار يا مفتح الأبواب يا الله يا مقدم يا مؤخر يا مفتح الأبواب يا الله يا باسط يا مالك يا مفتح الأبواب يا الله يا رحمن يا ملك يا مفتح الأبواب يا الله يا علي يا عظيم يا مفتح الأبواب يا الله يا حليم يا غفور يا مفتح الأبواب يا الله يا كريم يا ودود يا مفتح الأبواب يا الله يا موجي يا مرزق يا مفتح الأبواب يا الله يا صادق يا رحيم يا مفتح الأبواب يا الله يا مقدر يا فتاح يا مفتح الأبواب يا الله يا باسط يا علي يا مفتح الأبواب يا الله يا واسع يا جبار يا مفتح الأبواب يا الله يا غفور يا رحيم يا مفتح الأبواب يا الله يا هادي يا مقدم يا مفتح الأبواب يا الله يا شاكر يا وهاب يا مفتح الأبواب يا الله يا رزاق يا مرزق يا مفتح الأبواب يا الله يا كريم يا مجيب يا مفتح الأبواب يا الله يا مقدر يا رحمن يا مفتح الأبواب يا الله يا فتاح يا غفار يا مفتح الأبواب يا الله يا علي يا عظيم يا مفتح الأبواب يا الله يا موجي يا هادي يا مفتح الأبواب يا الله يا واسع يا رحيم يا مفتح الأبواب يا الله يا باسط يا رزاق
يا مفتح الأبواب يا الله، يا فتاح يا كريم يا مفتح الأبواب يا الله، يا غفار يا علي يا مفتح الأبواب يا الله، يا هادي يا مقدم يا مفتح الأبواب يا الله، يا رحمن يا ودود يا مفتح الأبواب يا الله، يا رزاق يا فتاح يا مفتح الأبواب يا الله، يا علي يا كريم يا مفتح الأبواب يا الله، يا ودود يا حليم يا مفتح الأبواب يا الله، يا مجيب يا رحمن يا مفتح الأبواب يا الله، يا باسط يا مقدم يا مفتح الأبواب يا الله، يا جبار يا علي يا مفتح الأبواب يا الله، يا منتهى يا وهاب يا مفتح الأبواب يا الله، يا مقدر يا صادق يا مفتح الأبواب يا الله، يا شاكر يا رزاق يا مفتح الأبواب يا الله، يا مالك يا عظيم يا مفتح الأبواب يا الله، يا رحيم يا واسع يا مفتح الأبواب يا الله، يا بارئ يا جليل يا مفتح الأبواب يا الله، يا فتاح يا نور يا مفتح الأبواب يا الله، يا قادر يا رحمن يا مفتح الأبواب يا الله، يا علي يا غفار يا مفتح الأبواب يا الله، يا كريم يا شاكر يا مفتح الأبواب يا الله، يا ودود يا صادق يا مفتح الأبواب يا الله، يا هادي يا مقدم يا مفتح الأبواب يا الله، يا رزاق يا فتاح يا مفتح الأبواب يا الله، يا غفار يا علي يا مفتح الأبواب يا الله، يا رحيم يا كريم يا مفتح الأبواب يا الله، يا جبار يا وهاب يا مفتح الأبواب يا الله، يا مقدر يا رحمن يا مفتح الأبواب يا الله، يا صادق يا مالك يا مفتح الأبواب يا الله، يا منتهى يا باسط يا مفتح الأبواب يا الله، يا هادي يا غفار يا مفتح الأبواب يا الله، يا رزاق يا رحيم يا مفتح الأبواب يا الله، يا ودود يا علي يا مفتح الأبواب يا الله، يا كريم يا فتاح يا مفتح الأبواب يا الله، يا جليل يا رحمن يا مفتح الأبواب يا الله، يا غفور يا صادق يا مفتح الأبواب يا الله، يا شاكر يا مقدم يا مفتح الأبواب يا الله، يا نور يا هادي يا مفتح الأبواب يا الله، يا رحيم يا واسع يا مفتح الأبواب يا الله، يا باسط يا علي يا مفتح الأبواب يا الله، يا فتاح يا رزاق يا مفتح الأبواب يا الله، يا غفار يا كريم يا مفتح الأبواب يا الله، يا رحمن يا ودود يا مفتح الأبواب يا الله، يا جبار يا علي يا مفتح الأبواب يا الله، يا مقدر يا هادي يا مفتح الأبواب يا الله، يا صادق يا غفار يا مفتح الأبواب يا الله، يا كريم يا رحيم يا مفتح الأبواب يا الله، يا وهاب يا فتاح يا مفتح الأبواب يا الله، يا علي يا جبار يا مفتح الأبواب يا الله، يا رزاق يا صادق يا مفتح الأبواب يا الله، يا شافي يا هادي يا مفتح الأبواب يا الله، يا رحمن يا كريم يا مفتح الأبواب يا الله، يا غفار يا علي يا مفتح الأبواب يا الله، يا رب ارزقني من فضلك ونعمتك يا الله، يا رحمن اجب دعائي وفرج همي يا الله، يا رزاق اغنني بحلالك وبارك في رزقي يا الله، يا فتاح افتح لي أبواب الرزق والخير يا الله، صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه يا الله، يا كريم احفظني من الفقر والحاجة يا الله، يا وهاب أنعم علي بخير كثير يا الله، يا غفار تقبل دعائي وأذهب كل ضيق يا الله،
يا شافي اشفني واشف مرضانا يا الله. يا حليم اجعل لي من كل هم فرجا يا الله. يا رب اجعل دعائي مستجابا ورزقي مباركا يا الله. يا ودود زين قلبي بالطمأنينة والسرور يا الله. يا رب اكفني ما اشغل به عنك وانعم علي يا الله. يا فتاح افتح قلوبنا للطاعة والرضا يا الله. صلى الله على سيدنا محمد نور الهدى يا الله. يا رحيم انزل علي الرزق والبركة والمغفرة يا الله. يا رب أعني على تحمل الصعاب وفرج كل كربي يا الله. يا موجي افرج همي وقضي حاجتي يا الله. يا علي احفظني من كل شر وضيق يا الله. يا كريم انزل علي نعمتك وبركتك ورحمتك يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أحد يا صمد يا مفتح الأبواب يا الله. يا باسط يا رزاق يا مفتح الأبواب يا الله. يا رحمن يا رحيم يا مفتح الأبواب يا الله. يا علي يا عظيم يا مفتح الأبواب يا الله. يا قدير يا جبار يا مفتح الأبواب يا الله. يا وهاب يا غفار يا مفتح الأبواب يا الله. يا رزاق يا فتاح يا مفتح الأبواب يا الله. يا ملك يا قوي يا مفتح الأبواب يا الله. يا شافي يا مجيب يا مفتح الأبواب يا الله. يا هادي يا منتهى يا مفتح الأبواب يا الله. يا رحيم يا وهاب يا مفتح الأبواب يا الله. يا موجي يا مقدم يا مفتح الأبواب يا الله. يا فتاح يا حليم يا مفتح الأبواب يا الله. يا عزيز يا غفار يا مفتح الأبواب يا الله. يا منتهى يا مجيب يا مفتح الأبواب يا الله. يا ودود يا رحيم يا مفتح الأبواب يا الله. يا قادر يا علي يا مفتح الأبواب يا الله. يا مقدم يا مؤخر يا مفتح الأبواب يا الله. يا بارئ يا الصمد يا مفتح الأبواب يا الله. يا نور يا هادي يا مفتح الأبواب يا الله. يا غفور يا شكور يا مفتح الأبواب يا الله. يا رحمن يا رزاق يا مفتح الأبواب يا الله. يا كريم يا جبار يا مفتح الأبواب يا الله. يا محيي يا مميت يا مفتح الأبواب يا الله. يا واسع يا علي يا مفتح الأبواب يا الله. يا حكيم يا قدير يا مفتح الأبواب يا الله. يا صادق يا قادر يا مفتح الأبواب يا الله. يا رزاق يا مقدر يا مفتح الأبواب يا الله. يا فتاح يا جبار يا مفتح الأبواب يا الله. يا رحيم يا غفار يا مفتح الأبواب يا الله. يا مقدم يا مؤخر يا مفتح الأبواب يا الله. يا باسط يا مالك يا مفتح الأبواب يا الله. يا رحمن يا ملك يا مفتح الأبواب يا الله. يا علي يا عظيم يا مفتح الأبواب يا الله. يا حليم يا غفور يا مفتح الأبواب يا الله. يا كريم يا ودود يا مفتح الأبواب يا الله. يا موجي يا مرزق يا مفتح الأبواب يا الله. يا صادق يا رحيم يا مفتح الأبواب يا الله. يا مقدر يا فتاح يا مفتح الأبواب يا الله. يا باسط يا علي يا مفتح الأبواب يا الله. يا واسع يا جبار يا مفتح الأبواب يا الله. يا غفور يا رحيم يا مفتح الأبواب يا الله. يا هادي يا مقدم يا مفتح الأبواب يا الله.
يا شاكر يا وهاب يا مفتح الأبواب يا الله يا رزاق يا رزاق يا مرزق يا مفتح الأبواب يا الله يا كريم يا مجيب يا مفتح الأبواب يا الله يا مقدر يا رحمن يا مفتح الأبواب يا الله يا فتاح يا غفار يا مفتح الأبواب يا الله يا علي يا عظيم يا مفتح الأبواب يا الله يا موجي يا هادي يا مفتح الأبواب يا الله يا واسع يا رحيم يا مفتح الأبواب يا الله يا باسط يا رزاق يا مفتح الأبواب يا الله يا فتاح يا كريم يا مفتح الأبواب يا الله يا غفار يا علي يا مفتح الأبواب يا الله يا هادي يا مقدم يا مفتح الأبواب يا الله يا رحمن يا ودود يا مفتح الأبواب يا الله يا رزاق يا فتاح يا مفتح الأبواب يا الله يا علي يا كريم يا مفتح الأبواب يا الله يا ودود يا حليم يا مفتح الأبواب يا الله يا مجيب يا رحمن يا مفتح الأبواب يا الله يا باسط يا مقدم يا مفتح الأبواب يا الله يا جبار يا علي يا مفتح الأبواب يا الله يا منتهى يا وهاب يا مفتح الأبواب يا الله يا مقدر يا صادق يا مفتح الأبواب يا الله يا شاكر يا رزاق يا مفتح الأبواب يا الله يا مالك يا عظيم يا مفتح الأبواب يا الله يا رحيم يا واسع يا مفتح الأبواب يا الله يا بارئ يا جليل يا مفتح الأبواب يا الله يا فتاح يا نور يا مفتح الأبواب يا الله يا قادر يا رحمن يا مفتح الأبواب يا الله يا علي يا غفار يا مفتح الأبواب يا الله يا كريم يا شاكر يا مفتح الأبواب يا الله يا ودود يا صادق يا مفتح الأبواب يا الله يا هادي يا مقدم يا مفتح الأبواب يا الله يا رزاق يا فتاح يا مفتح الأبواب يا الله يا غفار يا علي يا مفتح الأبواب يا الله يا رحيم يا كريم يا مفتح الأبواب يا الله يا جبار يا وهاب يا مفتح الأبواب يا الله يا مقدر يا رحمن يا مفتح الأبواب يا الله يا صادق يا مالك يا مفتح الأبواب يا الله يا منتهى يا باسط يا مفتح الأبواب يا الله يا هادي يا غفار يا مفتح الأبواب يا الله يا رزاق يا رحيم يا مفتح الأبواب يا الله يا ودود يا علي يا مفتح الأبواب يا الله يا كريم يا فتاح يا مفتح الأبواب يا الله يا جليل يا رحمن يا مفتح الأبواب يا الله يا غفور يا صادق يا مفتح الأبواب يا الله يا شاكر يا مقدم يا مفتح الأبواب يا الله يا نور يا هادي يا مفتح الأبواب يا الله يا رحيم يا واسع يا مفتح الأبواب يا الله يا باسط يا علي يا مفتح الأبواب يا الله يا فتاح يا رزاق يا مفتح الأبواب يا الله يا غفار يا كريم يا مفتح الأبواب يا الله يا رحمن يا ودود يا مفتح الأبواب يا الله يا جبار يا علي يا مفتح الأبواب يا الله يا مقدر يا هادي يا مفتح الأبواب يا الله يا صادق يا غفار يا مفتح الأبواب يا الله يا كريم يا رحيم يا مفتح الأبواب يا الله يا وهاب يا فتاح يا مفتح الأبواب يا الله يا علي يا جبار يا مفتح الأبواب يا الله يا رزاق يا صادق يا مفتح الأبواب يا الله يا شافي يا هادي يا مفتح الأبواب يا الله يا رحمن يا كريم يا مفتح الأبواب يا الله يا غفار يا علي يا مفتح الأبواب يا الله يا رب ارزقني من فضلك ونعمتك يا الله يا رحمن اجب دعائي
وفرج همي يا الله. يا رزاق اغنني بحلالك وبارك في رزقي يا الله. يا فتاح افتح لي أبواب الرزق والخير يا الله. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه يا الله. يا كريم احفظني من الفقر والحاجة يا الله. يا وهاب أنعم علي بخير كثير يا الله. يا غفار تقبل دعائي وأذهب كل ضيق يا الله. يا شافي اشفني واشف مرضانا يا الله. يا حليم اجعل لي من كل هم فرجا يا الله. يا رب اجعل دعائي مستجابا ورزقي مباركا يا الله. يا ودود زين قلبي بالطمأنينة والسرور يا الله. يا رب اكفني ما اشغل به عنك وأنعم علي يا الله. يا فتاح افتح قلوبنا للطاعة والرضا يا الله. صلى الله على سيدنا محمد نور الهدى يا الله. يا رحيم انزل علي الرزق والبركة والمغفرة يا الله. يا رب أعني على تحمل الصعاب وفرج كل كربي يا الله. يا موجي افرج همي وقضي حاجتي يا الله. يا علي احفظني من كل شر وضيق يا الله. يا كريم انزل علي نعمتك وبركتك ورحمتك يا الله.